مرحبا بكم معنا في الوصفه ديال اليوم اللي هي كالتالي. تبعوا معنا ان شاء الله. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا ان شاء الله. اليوم غادي نوريكم واحد الطريقه ديال السباغيتي اللي كتجي زوينه بزاف. نبداو ان شاء الله نوريكم المقادير. عندنا السباغيتي هاد العريضه هادي، يعني اللي ما عندوش هادي ياخذ العاديه. هنا راه حنا كتباع عندنا هنايا. غادي نحتاجو شي شويه ديال السلمون اللي هو اللاكس. اللي ما عندوش اللاكس يقدر يدير الكروفيت، ولا يقدر يدير حاجه اخرى، ولا الدجاج مثلا. نحتاجو كذلك الطماطم او مطيشه مقطعه على هذا الحجم الصغير، شويه ديال الثوم وشويه السيترون يعني الحامض. غادي نحتاجو الجوز طيب اولا الكوزه اولا موسكاتنوس، وكذلك غادي نحتاجو 200 غرام ديال قشطه الخفق اولا القشطه الطريه السائله، ونحتاج كذلك الملح والفلفل الاسود وصلصه الطماطم ملعقه كبيره. وغنحتاجو لضامه البنه او لاكنور. انا عندي بحال هذا الشكل، يعني يديروا غير ضامه البنه اللي ما عندوش. شنو اخر؟ غنحتاجو واحد معلقه ديال الزبده، وغنحتاجو شويه ديال الزعتر. يعني انا عندي طري، اللي ما عندوش طري يدير غير العادي. عندنا حتى هاد بازيليكوم، يعني الريحان او الحبق كما معروف. نبداو على بركه الله، نوضعوا الماء فوق النار باش يغلى. لما غلات لنا الماء غندي نرميو هذيك السباغيتي ديالنا لداخل على حسب الكاس اللي بغيتو نتوما. دابا غنديروا الملحه بسم الله بالقياس اللي بغيتو نتوما. دابا مقله عندنا سخونه، غنديروا فيها معلقه الزبده كما شفتوا دابت. غنديروا الثوم ديالنا اللي قطعنا تقريبا 4 الفصوص. هذه كتبغي الثوم كتجي زوينه. غادي نضيف الطماطم النصف، والنصف الاخر خليته من بعد التزيين. غنديروا هذا الزعتر، زدنا طريفه الحامض، نضيف جوز الطيب او الكوزه، الملحه حتى هي نديروها ما درناهاش. وغادي نديروا هاد قشطه الخفق او القشطه الطريه 200 غرام. على ما نديروا هاد الضامه د البنه ذوبناها في معلقه ديال الماء سخون. صافي غنزيدو دابا هذاك القشطه الطريه. نضيف شيئا فشيئا قشطه الخفق او القشطه الطريه السائله. صافي نخليوها هكا. نضيف صلصه طماطم معلقه كبيره غادي تكفينا. غادي نحتاجو مقله وحده اخرى باش نطيبوا فيها هاد اللاكس وصافي. دابا في مقله اخرى درنا معلقه ديال الزبده. غادي نخليوها حتى تسخن وعاد نديرو فيها داك اللاكس. دابا سخنات شي شويه بسم الله. اللاكس طريه كيطيب سلامون. كما قلت لكم نفس الطريقه تقدروا ديروها مع الدجاج اولا مع الكروفيت. نديروا لها شي شويه الزعتر هكا، وبطبيعه الحال غنديروا شويه د الملحه وشويه د البزار. نديروا مليحه ونزيد حتى البزار. دابا غنديروا البزار، يعني غير شويه البزار شويه ديال وطيابي غنقلبوه. دابا غادي نقلبوه، نحاولوا نقلبوه مليحه كما شفتوا. دابا السباغيتي ديالنا كطيب نودل وما تخليوهاش طيب بزاف، يعني ملي كطيب بزاف كضرنا في المعده. من الاحسن تبقى فيها شاده شي شويه. صافي ونشوف حتى هو كيطيب.
دابا من بعد ما صفينا السباغيتي ديالنا نودل غنزيدوها على هذا الخليط هذا. بسم الله. من بعد ما طابت لينا سباغيتي غادي نجيبو لاكس اولا السلمون، غادي نقطعوه اطراف صغار ونحطوه فوق الطبق ديالنا بهذه الطريقه. هذه البروفيت كيجي زوين، هاد الوصفه كتجي زوينه مع البروفيت حتى هي. دابا غنزيدو داك الصوص هاد المطيشه ديالنا. يعني قبيله درنا نص المطيشه في الصوصه ودابا زدنا نص اخر. دابا غنديروا الحامض، الحبق وهاد الزعتر والحار اللي كيبغي الحار. كتجي زوينه الصراحه وكتجي الكولور زوينين كتشهي. دابا كتحيدوها من فوق النار لان دابا صافي طابت. الوصفه ديالنا اليوم هي هذه كما كتشوفوا، كتجي زوينه وكامله. نتمنى تكون عجباتكم ونكونوا خفافين عليكم، وما تنساوناش من التعاليق وتبارطاجيو الفيديو بطبيعه الحال الى عجبكم. واللي جربتها او عندها شي سؤال مرحبا بكم، والى اللقاء ان شاء الله، الى الوصفات المقبله باذن الله تعالى. استودعكم الله.